غرفة مستعملة 6 طابقين داخل خارج صاج. أول بابتين يصيرن نفخ بارزات، ثاني بابتين ذن البن الوسط مرايات خاسفات جواهن مجرات. هاي الدنيا كلها لوي شراخة. غرفة داخل خارج صاج، نظافتها 100%، صاج 5 ملم مالتها. هذا الكنتور، هاي كلها دنك شراخة، طبعا شغل كلش ثقيل مالتها. هذا الكنتور، هذا الميز تواليت مالتها. الاركان مالتها كلها مدوره، التاج مالتها مدور، كله عملية، كله صاج بورني داخل وخارج صاج. هاي مجرات بالوسط والاطراف تصير ابواب واناره بيها. هذا كله صاج بورني، هذا كله صاج يعني مو MDF. هذا الميز بلازما مالتها يصير بابتين، وهذا كله منه همين مدور. هاي هنا مكان البلازما. هاي الزاوية مالتها تصير دائريه داخل وخارج صاج. الغرفة كلش نظيفة. هذا كومد الچربايه 3 مجرات، هذا الراس العالي مالت الچربايه همين انارة مقوسة، كلها الغرفة مقوسة. هاي مجرات تصير بيها بالتاج مالتها. هذا الكومدي 3 مجرات، كله صاج نفخ. غرفة نظافتها 100% داخل وخارج صاج 5 ملم. هذا الكنتور مالتها، ارتفاع الكنتور 2.5 متر، طول الكنتور 3.5 امتار. غرفة مختلفة ما موجود مثلها، وبالعافية على ياخذها. كلش نظيفة وشغلها مختلف.